هذا البرنامج برعاية كرتاج طماطم المرا صنافة. طماطم كرتاج صنف وتبنن. اكتشفوا بنة mini pâtes وردة جديدة للصغار كهو وللكبار زادة. وردة سرها المحبة. هيا ملكة. هاي ça va؟ لاباس الحمد لله. شنو احوالك؟ الحمد لله عايشك، كنتي لاباس؟ ça va. كيف سمعت بال casting وجيت وكل؟ انا ماني مغرومه بالشهره، مغرومه بالتلفزه برشا. انا كالعادة ديما نبربش على الانترنت وكل. انا نتفرج في بلاد فضيلة في الليل. ريت الاشهار يا اخي، قالوا الاشهار نتاع ال casting. نتاع ال casting. قالك ادخلوا على الفيسبوك كذا. دخلت الفيسبوك لقيت ال numéro. ما وبا ماهمش في الدار، مشاو يطلوا على عمي وكل. انا طلبتكم طلبتكم واحد جاب numéro، طلبتكم وقلتوا لي اجاو نهار الاحد وكل، ومن بعد طلبت ما وبا باش نقول لهم. اي باهي c'est bon. قالوا لك لا؟ لا با من الاول قال لا، بعدكش طلبت عمتي باش تقول لي. يا باهي ربي يفضلها. عمتي تو نقدم لها تحية، عمتي نبوسها برشا. باهي نمشيو نطيبوا مالا تو. اي هاي تو vas-y. بكم الناس الكل في حلقة جديدة من كوجينة اليوم junior، واليوم معانا ملكة. ça va ملكة؟ الحمد لله عايشك. شيخة؟ على الاخر. هيا على الاخر. شو باش نطيبوا اليوم؟ ملاوي. ملاوي، شنو نستحقوا الساعة الملاوي؟ نستحقوا سميد ارطب. اي فرينة. عندنا ذي عمك السميد الارطب وردة. قداش نحطوا هكاك؟ نشوفوا بالعين. بالعين. OK حتى بالعين. كي نعملوا ملاوي في الدار ديما بالعين، بعدين نقشقشوا في الحس تو. نحطوا كي حفنة باهيه باش يجينا ملاوي بنين. باهي هكا. ça va c'est bon. oui تو نسحقوا فرينة وردة سرها المحبة. والله ميلة. نحطوا شوية فرينة. oui باش تبدا رطبه باش تسهل علينا العجنه. اي وشنو ياخر؟ ملح. هاكا الملح بجنب، نحط شوية ملح. ça va voilà نخلطها، نحي عاد الخاتم لا يوحل فيه العجين. خلطها بيديا. اي باش تخلط الساعة مع بعضها بالقدي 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 بالقدي. منين جيتنا انت ملكه؟ من موروج trois. اي مرحبا. وتقرا في موروج trois زاده؟ oui نقرا في collège الرشيديه. نقدم له تحية، نقدم المديرة نتاعي مدام سعاد تحية. ونقدم صحابي تحية زاده في ال collège واللي قاريين غادي كل profs وكل في ال collège نقدم كل على بعض. موروج واحد واثنين وثلاثة واربعة وخمسة الكل. لل six. لل six كاو موروج كاو ورادس ومقرين و نقدم ولاية توس الكل تحية. لا الكل الكل الكل. باهي رد بالك تو باش نزيدو ماء دافي. رد بالك على يديك لحظة باش نعجنو الملاوي نتاعنا. نعجنو دقيقة خاطر مازال الماء هو normalement دافي. ça va نخلطوها شوية هكا من بعد نعجنو بيدينا باش voilà باش ما نحرقوش يدينا مش على حاجة. d'accord. مغرومه بالتطيب ميلا؟ اي مغرومه بالتطيب. من وين جيتك اليوم؟ والله قل لي هكاك انا جايبتك طيبك. والله عندك الحق. شنو طيب في الدار؟ نطيب بانكيك، خبز تهوي، سلطة بلانكيت، درعيه زاده. مغرومين بها، نحسكم ديما كي تجيو لكوجينة اليوم junior تعملوها خبزة الدرع، خبز الدرع مش درعية. ها درعية مش خبز الدرع. اي بربي فسري لهم شنو الفرق. en fait هي الدرعية كيما الغريبة. وتبدا مكعبره والكل، تبدا محشيه باي حاجة تحبها، لوز، فستق، بوفريوه. هاك ال concept بتاع المقروض. اي كيف المقروض هكاكا. وكل حلو يبدا هكا نحطوه في شكال باش نزينوه وكل شيء، وفوق نزينوه بشوية جلجلين وكل، وتذوقوه تجيكم بنينه برشا. هيا بي والله دخلتها بعضها شوية، انا شعره لست خيلتها خبزة الدرع. non مش كيف. مش كيف. خلينا نزيد شوية ماء من بعد باش نعطيك تعجن. حاضره؟ bien sûr je suis prête. هيا بي. شنو تحب تولي كي تكبر؟ انا نحب نولي سياسية. كيفاه؟ احكي لي ترى. انا في المدنية جبت في l'oral 20 وفي ال contrôle 20 وفي ال synthèse 20. عاد ما قالت لي علاش ما تطلعش سياسية كي انت لها درجه باهيه في المدنية. والله نطلع سياسية وكها. علاش ليه؟ تولي عندنا سياسية جديدة. pourquoi pas. اي ونحاسب تونس وكل شيء وردها بلاد مزيانه وهذا. والله عندها مشروع. احلام. اي عندك خواتك؟ اي عندي زوز خوات بنات اسمهم روعه ومريم، ومن بعد يجيو نعملوا معاهم شوية برشا جو. قد اعمارهم خواتك؟ الوسطانيه عمرها 12. اي وصغيره 8. وانت قد ايه؟ 13. 13. هاي بيتا باش نعجنوا شوي. بي وصحاب انتوما مع بعضكم؟ هكا تو هذا كلام. تو هذا كلام توا. هاي بي ما تتعاركوش مال. نتعاركوا. تعاركوا. فما خوات ما يتعاركوش. والله ما فماش. اما في ساعة يتسامحوا قلب ابيض. شو كيف تعرف تعجن ولا؟ ترى وريني كيفاه. هكا شو انزل بيدك وعد. اي عاد توا وريني شنو تنجم تعمل. شو خذ بالطرف وعديه تحت يدك هك. باهي d'accord. تحب المليوي ولا؟ اي نعشق المليوي. تعشق المليوي هاك اللي يقول لك. اي وبعد مثلا بعد ما نكمل نخرج من ال collège نمشي عندنا ملاويه قدامنا مقابلتنا معناها. ملاويه اول مرة نسمع معناها مراة تعمل الملاوي. اي نتعمل الملاوي. ناخذ من عندها الملاوي. الملاويه عند الملاويه يبيعوا الملاوي. اي ولكن ما تعجبنيش ما الماكلة ما تعجبنيش نقول لها تشري نشري ملاوي. شنو انت ما يعجبكش؟ الحوت كي طيب انا الحوت. تحبش الحوت؟ الحوت يذكي راهو. نعرفش ما حبش تدخل مخي معناها تاع حوت يذكي. ياسر بنين. نحبوش يعني. فريش هكا. نحبوش. كان الحوت ما تحبوش؟ حوت والبرود والشوربه والعصيده، والعصيده البيضاء زاد ما نحبهاش. العصيده البيضاء نقولوا ما يسالش، اما الشوربة والخضره والحوت والبرود هذوكم اللي يقويو ويطولوا الشعر ويقويو الضوافر. اكا فيه الشعر مش لازم. لا مو باش يزيد. non ما نحبش. ما تحبش؟ اما والله بنين راهو ما تسمعوش كلامها. انا نقول لكم اسمعوا كلامي انا. انا ça y est هاني كبرت، ça y est ما عادش كيفها، لازمكم تاكلوا الخضرة والغلة والعسل، العصيده ما يسالش، مش لازم تاكلوها كي ما تحبوهاش. كي جيت في العصيده بركة بقية ناكل. هكا شو اعمل كيف شو هكا انزل voilà صحيتك ودور واقلب من بلاصة لبلاصه كل مرة شوي. صحيتك تعلموا اعجنوا. كهاو توا كملوا تفرجوا في الحلقة واعملوا الملاوي، هاكم ريتوا ما فيها حتى شيء، juste لازم حد معاكم خاطر الماء يبدا دافي شوية باش ما تحرقوش رواحكم بالماء ولا حاجة هكا اللطف عليكم. اي وباش مغرومه انت ملكه؟ مغرومه بال théâtre، نموت على التمثيل. بالحق؟ تعمل théâtre؟ اي. اي وكيف كيف خواتي زاده. وعندك ال peinture زاده مغرومه بيه، نعرف نرسم على الاخر زاده. بالحق؟ نعرف نرسم زاده بال 3D. والله. اسمع يا سيدي كي تغزل التصويره تكش عليها قدامك. اي تكش عليها قدامك، هذيك هاي. هذيك هاي، هاوك اللي يقول لك. احنا تو شنو نقعدوا اعجن بالكدا عادة شو انزل وعدي يدك هكا ورجع ودور واحنا ماشيين. ومغرومه بال danse زاده. اي تشطح معايا في الدار جيم. اي نشطح. هاي بي والقرايه تحبها ولا ايه؟ تو هذا كلام. تو هذا كلام. تو ترى هات اللي لموها الكل مع بعضها، تا كل واحد عجن ال partie نتاعو. والله تعجنت باهيه. راني ملكه راه. اي واخواتك شنو يحبوا يطلعوا كي يكبروا؟ والله طالع نعرف انا كل مرة عندك قول وصلناكم مرة طلعت لي طالعه روعه. تحب تطلع محاميه قالت لك. اي والصغيرة ما نعرفش. مازال. نعرفش مرة تقول لك انا نحب نطلع رقاصة. ديما لهم الغاديك، ديما غاديك. نعرفش تقول لك انا نحب نطلع رقاصة، هذاك تبطل تقول لي بعد تحب طبيبة، ما نعرف ما فهمهيش كل مرة تاعها ما نحكي. حتى انا راك كنت صغيرة كنت ما نعرفش بالضبط شنو نحب نطلع. حتى انا ما كنتش نعرف حتى انا نحب نطلع، بلاش كي جبت 20 في المدنية والكل ما قالتلهاش نطلع سياسية، قلت لها pourquoi pas فكرة سياسية pourquoi pas. ظهر لي العجينة c'est bon، هاك تعجنت مليح هكا ولي. اي هايك الظاهرة زاده. هايك c'est bon. شو توا انا باش نخليك تقسمها باهي، قسمها على اثنين وزيد كل طرف قسمه على اثنين باش انا نشعل النار. هي راهو normalement في الدار تخليها ترتاح شوية، اما احنا هوني مزروبين في كوجينة ليوف جونيور هكا ولا؟ اي حافظة غنية هكا تنجم تغنيها لنا وحدك. خمم 3 دقات. ترى غني لي 3 دقات. وقت غروب الشمس واقف على البحر بعيد، عمال بحكيله واشكيله واشح وعيد، لما شفتها قلبي دق 3 دقات، والطبلة دخلت لعبت جوه دماغي حاجات، ولما الرق دخل قلبي رق وحنيت، طب حعمل ايه؟ رحت انا غنيت، انت الحب طال قلبي ولا في الخيال، عشقك ده فيه يتقال موال، ويا عيني يا سيدي على الأيام، لما تهادئ قلوبنا غرام، فجأة يهون كل اللي فات. عايش قولك. ملا 3 دقات هذي. نزيد نقسمها. اي باش نعملو كعبة ملاوي صغرونين. يا ميني، اش قولك؟ ميني ملاوي. ميني ملاوي صحيتك. باش نعملو ميني ملاوي باش نجمو نحلوهم بالقدي ويبداو عنا برشا ملاوي. اش قولك في الفكرة؟ فكرة باهية. هاي هايلة الحكاية. هاي خذ كعبوراي حلها هكا بيدك بالقدي بالقدي. انزل عادة واه شنيا تو؟ باهي بدات تتحل. شفتها هي تو حربنا الدنيا احنا. نحكيك على العمل عملناه انا واخواتي مع الصباح. احكي لي. ديما احنا جاي casting. اليوم قلت casting tournage. اي صحيت. ال tournage عاد ما با قانا بنمشيو ندخلوا الكرهبه نجيو احنا. قعدنا نستناو هما توا حبوا يجيو، قعدنا نستناو فيهم، قلنا باش نقعدوا نستناوهم. يا اخي قلت روعه بنمشي انزل مكة الزماره بتاع الكرهبه. فزعناها هما كاملة. صحيت وحربتوا الدنيا يعني في الاخر جاو. في الاخر جاو. والله ملا طفله ذي، ملا طفله ولا طفله. واش عملتوا اخر من عامله؟ مرة قديمة الحكاية، مرة انا و باش شو لحظة وانت تحكي هاكا من بعد ما تحلها هكا تعملها هكا باش نعملوه ميني ميني راهو. d'accord. ومن بعد هكا كل مرة تحط نكتة زيت وهكا وخليهم يرتاحوا شوي. باهي. هاي كملي عملت. مرة ما عملت لازانيا. وخرجت وخليتها فوق الدكانه في الكوجينه. عاد انا وروعه هذه الوسطانيه مشينا ومشينا زدناها ملح. يا اخي شو رصاتكم غير لازانيا؟ ما روحت بعد ما طيبتها قعدت تذوق فيها. على مسكينه والله يعيب عليكم والله. الحق عامله ذي عامله حقيقية. عاد قعدت تذوقها شبيها مالح. عاد ترى فيا انا وروعه نضحكوا في الاخر فاقت بيها. عاملين فيها. مرة زادة صغار بكل زادة مرة خرجت وقعدنا انا وروعه في الدار بركة. عاد لقينا في الفريجيدير حبينا نعملوا زعما كيما كالبرامج يطيبوا كيما لهني كيما هوني. عاد هزينا كل وحده كعبه عظمه، انا عملت زعما بالعاني باش نفقصها ما فقصتهاش انا. عاد روعه فقصت كعبه عظمه بالرسمي. فقصتها تكسرت والله. وبعدك شراعة نظفتها نظفتها والكل باش ما تخيش دليل الجريمة. دليل الجريمة اللطف يا ربي. عاد روعة قدتها والكل، وكي روحت ما جاتش الطاي قالت يا اخي مش كان عندي كعبتين زوز عظمات في الفريجيدير؟ قلت لها ما نعرفش. عاد قالت في ظهري نسيت. يا اخي راسها خرجت قضاء. يا اخي راسها. عاملين فيها شو اسمها امك؟ ضحى. اسمها ضحى. اي بنات ضحى، كان في بنات فضيلة يتفرجوا. ما تتفرجش في بنات فضيلة؟ bien sûr. bien sûr. شنو حكايته اذا بنات فضيلة؟ فضيلة هذه تعذبت في صغرها قبل. اي. وهي تحب تعيش بناتها، ما تحبهمش يتعذبوا كيفها هي. عادة تحبهم ديما يعرسوا برجال لاباس عليهم الكل، ما تحبهمش يعرسوا بالفقراء والكل اللي يحبوه. وبدات الحكاية. وبدات الحكاية هذيك هاي، هذه كل شيء تعملوا على خاطر بناتها، ما هي فضيلة. هي معناها شريرة ولا ما هي شريرة؟ هي شريرة ومش شريرة، ما تفهميش. ما تفهميش. هاي كمل انت حل مليبي هذيك بالكدا. نسيت شو نقول لكم، راهو هذيا حطيت زبدة ديليس وزيت مخلطين، كي بداو زبدة وزيت تجي هكا بنينه بنينه بنينه. خلينا نحل النار كالعادة، ردوا بالكم تحلوا النار وحدكم، جيبوا امكم وابوكم يحلوكم هكا ولا؟ اي. هذوما ميني ملاوي، هذوما عمرهم ما صاروا ظاهر لي، ريت قبل ميني اول مرة ملاوي. نسمع بهم. اول مرة. اول مرة. توكا باش نحلوها بالسياسة، وهي صغرونا راهي، نستناو هذيك. كيفنا احنا الصغار صغرونا. انا سي كبرت راهو. لا لا مازلت صغيرة. بالحق. اي مازلت jeune. كي حبيت مانيش jeune. كي مانيش jeune. لا لا ما انت صغيرة. مازلت ça va. هكا كنت قريب تعرس حقا. قريب نعرس. قريب تعرس، هكا كي تعرس تحطني انا نشط في عوضك. باهي OK، هاكا في بالكم. جيبني انا نشط في عوضك. مازال اما مش توا، مش توا، نسيل العرس. تنساش تستدعاني عاد كي تعرس. باهي OK. فضحتني يا ربي سيدي، راهي ذي تتفرج في الانستغرام ظاهره وتفضح فيا في التلفزة. ذاك الانستغرام، عندي انستغرام ملكه مساحلي، ما تنساوش. فيكم تنساوش ما دامش بدنا على الانستغرام. وانت هكا سايما جو هكا publicité. هاكا c'est bon. انا ملكه مساحلي MOLKAMSHAHLI. تغلطوش ها؟ ملكه مساحلي. ولا ملكة ذي. هاي توا نبداو نطرح حتى سخونش دقيقة قوي في خليه يسخن بالكدا. هكا le temps يسخن نقعدو نحكيو. لا تهنى معاك انت، انا نحكيو مالا اش عندنا نعملو احنا؟ هانا نحكيو نحكيو. عندك بلاد هكا تحب تمشي لها تسافر لها؟ برشا. مثلا انا هي عندك اول حاجة حنمشي ديزني لاند في باريس، وبعد حنمشي لامريكا. اي نمشي لنيويورك. ان شاء الله. ونحب نخدم في الولايات المتحدة. ايش لا تحب تخدم سياسية غاديك؟ لا عاد نخدم سياسية هوني خير. ونحب نعمل tour du monde كي نكبر ان شاء الله. علاش ليه؟ امين يا ربي. اي علاش ليه؟ كهاو توا هانا بدينا نطيبوا في كعبات المليبي، ريتو كي يبدا ميني طيبوا برشا فرد وقت. صغرونين ومتحفنين. كهاو توا احنا خلينا نكملوا نطيبوا المليبي على رواحنا ونرجعوا لهم بعد شوية، اش قولك؟ فكرة ولا؟ فكرة. هكا هاو توا خلينا نكملوا نطيبوا المليبي ونرجعوا لكم بعد الفاصل. bye bye.